اتفضلوا اتفضلوا اتفضلوا. نورتوا. ادوني كده التذاكر. تمام، اتفضلوا خشوا بقى واتفرجوا على اللي انتوا عايزينه او تروحوا الكافيهات. كل حاجة بقت مجاني في الكافيهات او الماتش. الماتش بتذكرة ب200 دولار، فانتوا ممكن تروحوا الكافيهات لو حابين تدفعوا الماتش يعني. طب خلاص، مفيش مشكلة، مش لازم ندفع الماتش، احنا هنروح الكافيهات بس. تمام، واحنا كمان برضو واحنا. يا لهوي، دي طلعت غالية اوي إيه. يلا بقى لما نروح الكافيهات. كافيهات هنا. طب يلا نقعد هنا في الكافيهات. اوكي، تعالوا نقعد بقى. يعني نقعد هنا. نقعد هنا برضو. ها بقى، هنطلب ايه النهارده؟ معرفش. هي. ايوه، برافو برافو برافو. ايوه كده. ايوه بقى، ايوه. لسه بقى هيبدأ. هي، احنا متحمسين اوي للماتش. هي، امتى بقى الماتش هيجي؟ ايوه بقى، ايوه. يلا، هنبدأ دلوقتي. يلا. يلا. يلا، انت هتبدأ الأول. برافو. اديله. يلا. اديله 2-2. لا، كده غلط تماما. ليه كده؟ يلا حاولوا تاني. لا، حاول تاني. برافو. 3-2. يلا. لا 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 لا. 3-4. يلا شجع. اديله. برافو. 3-5. برافو. 5-5. برافو. 6-5. لا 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 لا، كده ما ينفعش كده خالص. يلا. ايوه. 6-5 برضه. يلا. 6-7. لا، كده ما ينفعش كده خالص. يلا بقى. برافو. لا، كده ما ينفعش بقى خالص كده. يلا حاول تاني، حاول تاني. ايوه، برافو. جون. يلا انت خد. كده ما ينفعش خالص، لا كده استهتار. 8-7. يلا بقى. هي. 9-8. 9-9. 10-9. 10-10. يلا برافو، مصر مصر. برافو. هنتكلم دلوقتي مين اللي كسب. استراحة. لسه ما حددناش. استراحة. استراحة. يلا. يلا، كل واحد عايز يروح المكان اللي. واخيرا بجد، واخيرا هي. احنا مبسوطين جدا فعلا. اخيرا هما كسبوا. هي.
احنا مبسوطين جدا. احنا 2 وهما 1. هي مصر برافو. يلا الاستراحة خلصت، يلا ابدأ. لا كده ما ينفعش من اولها، ما انتوا استريحتوا. يلا ايوه يلا حاول تاني. لا انت بجد بتستهتر يعني، ما ترمي الكرة عدل. يلا يلا. لا انت بجد بتهزر. هو انت كل شويه تحاول. حاول يلا، حاول يلا محمد صلاح يلا. هتجننوني. لا انتوا كده بتهزروا بجد. اصل ده مش منظر لعب كوره. فين الكوره يا بنتي؟ ركز اكتر من كده. يلا بسم الله. لا لا انتوا ما بترموش الكوره عدل بصراحه. انا ما اعرفش انتوا لغايه دلوقتي 0. اتفضلوا كوره تانية. حاولوا شدوا اكتر من كده، او انتوا اقفوا مكان صح. اصبر عليا. لا انتوا بجد بتهزروا. هاتوا كورة تاني، العبوا احسن شوية. العب انت. اي لا انت بجد مش مركز. حاول بقى يلا. هو ماله كده؟ طب حاول ركز يا عم. طيب ايوه كده برافو. 1-0. يلا بقى حاول انت بقى. 1-2. خلي بالك بقى. 3-2. يلا يا الله. يلا يلا انجز بقى. ايوه كده يلا برافو برافو. ايوه ايوه ايوه. يلا برافو. يلا يلا. 5-6. حاولوا بقى. 5-6. يلا الدور عليك. يلا اخر مرحلة بقى. الدور عليك، الدور عليك انت. يلا اتفضل بقى. انا خايف ومش قادر. اي اي الكرة وقعت. لا حاول تاني. هو ازاي وقعت والكرة وقعت؟ حاول يلا حطها. ايوه. لا انت كده خسران بقى. هو ايه اللي انت بتعمله ده؟ انت كده هتخسر على فكرة. انا ما اعرفش هو الكرة راحت هناك ازاي، مع اني كنت حادفها صح. انا ما اعرفش ايه اللي حصل ازاي يعني. هو انت هتستهتر؟ يلا العب انت التاني. بس والله انا اسف. اقعد مكانك. ده ايه الاخر ده؟ يلا انت حاول بقى. خد. هي انت كسبت بقى. انت اللي هتاخد الجايزة. يلا بقى انت اللي كسبت، هتاخد الجايزة. بس والله ازاي؟ بس انا مش عارفة والله. انا بس خسرت بس. لا بس ولا مش بس، هو اللي كسب عشان هو عارف يعمل الكرة اصعب منك. ايه ده؟ هو ايه اللي حصل ده؟ وازاي هو خسر مصر؟ لا مش معقولة بجد. ايه ده يا جدعان؟ اكيد في حاجة غلط. ازاي اصلا؟
وازاي يخسروا؟ ازاي خسروا؟ احنا زعلانين جدا. وايه اللي حصل؟ ومصر ازاي تخسر؟ ايه ده ايه ده ايه ده؟ هم خسروا ليه؟ ايه ده ايه ده ايه ده؟ هو ايه اللي بتشوفوا ده؟ وايه اللي بيحصل ده؟ وخسروا كمان؟ هو ازاي ده؟ لا لا لا، في حاجة غلط. ازاي هما كسبوا واحنا خسرنا؟ ده الموضوع ده فيه مشكلة. وازاي اصلا يحصل كده؟ دي حاجة غريبة قوي يا جدعان. ازاي كده؟ احنا مصدومين كلنا فعلا من اللي احنا شفناه. على فكرة هو داس على رجله وخبطه جامد لدرجة ان هو ما عرفش يعمل اي حاجة. انا فاكرة الموضوع ظلم جدا. زي ما انا بحكي لكم كده، الموضوع ظلم جدا. هما ازاي اللي حصل ده بجد؟ دي حاجة مش معقولة بجد. اللي حصل ده ظلم على فكرة بجد. اللي حصل ده بجد يعني ظلم. بس والله ظلم، حرام عليكم بجد. حرام عليكم بجد، والله ظلم. انا ما اعرفش مين اللي خبطني جامد ووقعت. والله العظيم حرام. ايه ده؟ بس هما بيعيطوا دلوقتي، ومصر ازاي خسرت بس؟ انا ما اعرفش ازاي انا كمان. وازاي كده يا جدعان؟ انا ما اعرفش ايه ده بجد. المشكلة ده احنا كنا مبسوطين جدا. ازاي اللي حصل ده؟ اللي حصل ده كدب اصلا. وازاي اصلا كان يحصل؟ مش معقولة اللي حصل ده كمان. لا لا لا، ده مش معقولة بجد. ايه ده؟ ده انا مصدومة اوي ان انا شفته. لا بجد الموضوع ده فيه حاجة غلط. لا بجد ايه ده؟ انا اتصدمت من اللي انا شفته في الشاشة. وانا كمان بجد. لا احنا اتصدمنا جدا يا جماعة. وازاي اصلا تخسر بجد؟ انا مش فاهماهم خالص. وازاي كده؟ يعني احنا اشتريناه على الفاضي والمليان العالم وقت العالم. ايه ده بجد؟ لا احنا مصدومين جدا. ازاي اللي يحصل ده؟ وازاي ده؟ احنا مصدومين جدا يا جماعة. هو ايه اللي بيحصل ده بجد؟ وازاي كده اصلا؟ انا ما اعرفش يا ابني. انا كنت انا مش مصدق بجد. اللي بيحصل مش طبيعي بجد. ايه اللي بيحصل ده؟ ايوه انا مش مصدقه نفسي. ازاي كده؟ ازاي جابوا كده بجد؟ احنا المفروض كنا نكسب اصلا. ده انا مصدوم جدا يا جماعه. احنا كلنا مصدومين بجد. لا اكيد في حاجه كده مش طبيعيه خالص كده. هما ازاي اللي عملوه ده؟ الموضوع ده لازم يتصلح. انا هصلحه بنفسي. كابتن. نعم، عايزه ايه حضرتك؟ عايزه تشتركي معانا ولا ان شاء الله؟ لا يا كابتن عادي. كابتن على فكره محمد صلاح هو اللي كسب، مش الراجل ده. وازاي اللي انتي بتقوليه ده اصلا؟ فاكره ان انا هصدقك ولا ايه؟ هو اللي كسب، وانا اصلا اللي بمشي كل حاجه وبكسب اللي انا عايزاه. مش هو اصلا ما كسبش عشان هو وقع وما رماش الكرة صح، وهو اصلا هو اللي خسران. على فكره هو كان اللي بيفضل يكسب كتير. لا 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 لا، بقولك ايه، شغل المصريين ده مش علينا احنا بنكسب اللي بيرمي صح. انتي ما رتميش صح. انتي ايه، واقفه مكانه ولا ايه؟ وانتي اصلا شايفه نفسك انتي مين اصلا؟ حضرتك انت كلمني عدل بجد. انا بكلمك بجد. انت بتعمله كده ده ظلم. احنا مصر اصلا، احنا مصر كسبنا. انا بعمل كده عشان حق مصر. حق مصر يا ام حق مصر. انتي ايه بس؟ انتي ايه يا ام مصر انتي؟ لا حضرتك والله حق مصر ما ينفعش كده خالص. على فكرة مصر احنا تعبنا فيها وشقينا فيها، واحنا بصراحة ما ينفعش كده. وكده ظلم على فكرة. واللي بيحصل ده ظلم جدا. ظلم ايه بس؟ ظلم ايه؟ بعدين اصلا ومش بس وكده بتاع مصر هو لعب صح، واصلا ده كان بيلعب غلط وهو اللي وقعه. على فكرة هو داس على رجله وقعه غصب عنه، هو وقع. على فكرة يعني عايزة اقولك ان الواد ده وقع الواد ده. على فكرة بقى لو ما لاحظتش يعني، ولا انت ايه بتكسب اي حد كده وخلاص؟ على فكرة مصر كسبت وانت لازم تصلح غلطتك. ماشي. ثواني بس نرجع في الكاميرات. اهو اديني برجع في الكاميرا. يلا.
انت كده خسران، انت كده ايه ده ايه ده؟ هو انا اللي عملته ده؟ ايه ده؟ احنا اسفين جدا يا ولاية مصر، انا اسف جدا. مصر كسبت، مصر كسبت. زي ما انا قلت لك كنت المفروض تركز. خلاص انت خسران كأس العالم. شكرا حضرتك بجد. شكرا ليكي بجد على مساعدتك معانا. العفو. انا بجد اسف جدا والله، انا ما كنتش اخد بالي من كاميرات المراقبة، دلوقتي اخدت بالي. كويس ان انت اخدت بالك عشان كنت اللي بتعمله ده ظلم. والله انا اسف جدا ما خدتش بالي. انا دلوقتي حالا اخدت بالي، اخدت بالي دلوقتي حالا. تمام، كويس ان انت اخدت بالي. اه. ويا جماعة ما تظلموش اي حد تاني. باي باي.